اليوم رح نروح سوا لواحد من أكثر الأماكن المفضلة عندي، نطبخ سوا هنيك وننزلكم أكثر من فيديو. وهلا خلونا نبلش بالتحضيرات. وهلا رح نضب الخضرة اللي بتلزمنا بالأكلات. أكيد ما رح نروح مشوار بدون المتة. فخاراتنا لنصور لكم فيديوهات حلوة. وأكيد المشوار ما بيحلى بلا المقرمشة والبزر. برأيي أهم شي بهي الرحلة، مين بيوافقني الرأي؟ الطبخ بالطبيعة أكيد بده مقلي الفخار. وهلا بدي منكم تحذروا شو رح أطبخ لكم بالطبيعة، رح أعطيكم مساعدة. اللحم هو صدر دجاج ولحمة ناعمة، والكفوف لأنه الأظافر طوال هالمرة. طالما المكان نبع لازم يكون في بطيخة، سائل الجلي والليفي والمنشفة، وقداحة لنشغل النار، وورق.